السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احلى متتبعين، كنقول لكم مرحبا بكم في عالم ام ريان تي في، وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم وعلى اللايكات وعلى الاشتراكات. كنشكركم بزاف بزاف، ديما فرحيني مع فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله. فالبنات خرجت نتقدى شي حاجة، قلت علاش ما نشاركش مع خواتاتي، يعني اشنو غنتقدى اشنو غناخذ، كل واحد كياخذ اللي قسم ليه الله. فالبنات هنايا جيت القريعه كيف ما كتشوفوا معروفة بهادشي، الاثاث ديال بيوت النعاس، تفريشه. جيت نتقدى ان شاء الله شي بيت نعاس الى كتاب، وحرت ما بين الالوان. وانا البنات يعني بغيت شي مضربه تكون ان شاء الله، شي ناموسيه تكون coffre باش تنقص عليا هكا الحوايج ديال الغطا ديال الدراري، وان شاء الله كل واحد كيدير يقسم ليه الله. المهم البنات عنده شكيلات زوينين كما كيقول لك العين كتحير، وجيت ناخذ ان شاء الله بعد المعينات. كلشي غنشاركو معكم البنات ان شاء الله الى قسم الله. هنا البنات حرت ما بين اللوينات، هي كلهم غزالين، غير انا كنت بغيت ال marron، واحد ال marron اللي شوية غامق، فما لقيتوش. غنشوف ان شاء الله، نحاول نشوف شي لوين اللي قريب ليا البلاكار. فالبنات انا عجبني هاد الكرونه هذا، الصراحة البنات حمقني هاد الكرونه. تا هاد ال marron البنات زوين، ولكن انا ال marron اللي بغيت فيه marron شوية بارد. صراحة عجباتني هادي، نقدر نعاود ال vernis البيت النعاس ديالي كامل. عجباتني البنات هذه coffre، صراحة زوينة، حتى الثمن مناسب. الصراحة البنات حمقاتني هذه، يعني كتنقص عليك بزاف د الحوايج، كديري هكا المانط ديال الضياف. يعني عاوتاني الا درتو البنات ديروا شي حاجة اللي ما كتستعملوهاش بزاف عاوتاني، باش ما تبقاوش يوميا يعني كيمشي هادشي. راكم كما عارفين راه كيبغي التحاويل، هادشي راه الا حاولتي كيطول. هكا المانط ديال الضياف اولا هكا الحويجات ديال الوليدات، ملي كتحيدوا الوقت الصيف ديال الصيف، كتحيدوا الوقت البرد كتحيدوا ديال البرد. هنا البنات دخلت لهذا المحل باش نتقدى ان شاء الله شي خاصني شي فنيق وشي صوينيات. عجبوني الصراحة هذا المحل زوين، فتقديت البنات من عنده، وحتى الثمن مناسب. والسلعه البنات الصنع ديال فاس، يعني باش كتعرفي الصنع ديال فاس كيحط لك في الصينية العيار اولا البراد، يعني صراحة عنده داكشي زوين كيحمق، والثمن البنات مناسب. كاين 150 درهم، كاين 200 درهم، كاين 10,000، كاين 9,000، يعني حتى كل حاجة والثمن ديالها. نتمنى من الله البنات يعجبكم هذا الفيديو، والى عجبكم فرحوني باللايكات ديالكم كيف ما كتفرحوني ديما. كنشكركم بزاف جزيل الشكر، بلا بكم انا والو، يعني بكم انا زدت لقدام، بكم انا الحمد لله والشكر لله. كنشكركم بزاف خواتاتي كاع اللي كيكتبوا لي الكومونتيرات وكاع اللي كيتبعوني، كنشكركم بزاف. ونتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم. فخديت البنات من عنده صوينيات، خديت من عنده كويسات. صراحة هذا المحل كيحمق، كاين في درب سلطان داخل البنات. غتدخلوا القيصريه في درب سلطان، كاين داخل، يعني اللي ما هذا ما يشوفوش، يعني جا في واحد البليصه مدرك، ولكن عنده السلعة زوينة وكيتعامل مزيان، صراحة كيتعامل مزيان. ونتمنى من الله الفيديو يعجبكم البنات، وكيف ما كنقول لكم كل واحد كيدير اللي مقسم ليه الله. وان شاء الله البنات فاش نكمل التفريشه وداك الشيء ديال البيت النعاس ديالي وداك الشيء غنشارك معكم كلشي ان شاء الله. نخليكم البنات مع الفيديو، ونتمنى من الله يعجبكم.